الصبح بكير، ووعت البابا وقالت: علاء شو؟ يلا قوم، وعدتني امبارح إنه نقدر نقرا الكتاب تحت الشجرة على راس الجبل. حضرت ميرا شنطتها، حطت فيها ساندويش للترويقة وقنينة مي ووجبات خفيفة، وأخدت كتاب جديد بيحكي عن مغامرات بالضيعة. والبابا كمان حضر أغراضه وأخد كتاب ليقراه. وهيك كل حدا منهم حمل شنطة وراحوا يتمشوا صوب الجبل حتى وصلوا على العالي لفوق. هونيك نقت ميرا شجرة أرز كبير كتير، قعدت تحتها، سندت ظهرها على جذعها، فتحت الكتاب وبلشت تقرا. هي وعم تقرا صارت تنقوص عليها بذرة صغيرة كتير من قلب كوز بالشجرة. صارت البذرة تطل تطلع فوق وتحت ويمين وشمال. كان عندها الحشرية لتعرف أكتر شو عم تقرا ميرا بكتابها. ميرا تتصفح بالكتاب والبذرة تتأمل من بعيد الصور بقلبه. شافت سيارات، ولاد عم تلعب وتصرخ، الجيران عم يصبحوا بعض. الله يعطيك العافية يا جار. الله يعافيك، ميل شراب فنجان قهوة. غط عصفور على غصن الشجرة وبلش يزقزق ويغرد. سكرت ميرا الكتاب وعطت دينتها للعصفور، غمضت عيونها ونامت. عيطت البذرة للعصفور: بست يا عصفور، تعال عندي تعال عندي. فإجا العصفور لحدها. صباح الخير يا عصفور الحلو. صباح النور يا بذرة. كعصفور انت عندك جوانح وفيك تطير لوين ما بدك، صح؟ طيب وين موجودين هالصور بكتاب هيدي البنت؟ بالضيعة. انت رايح على الضيعة من قبل؟ ايه دايما، اصلا بيتنا بالضيعة، بجورة بسقف البيت. بحب شوف الولاد يلي عم يلعبوا هونيك، اوقات كتير بكبولي فتافيت خبز لآكل منهم. يا ريت فيك تاخدني وتخليني طير فوق الضيعة حتى شوفها. يا ريت، بس أنا كتير مشغول، بدي جمع أكل وآخدهم عند ولادي. طار العصفور وفاقت ميرا وفلت هي وبيا صوب الضيعة. بقيت البذرة تراقبها وهن رايحين بعيد لحتى ما بقى قادرة تشوفن. وبعد فترة بلشت الشمس تغيب والبذرة صارت تبكي. سمعتها أمها الشجرة هي وعم تبكي، فسألتها الشجرة للبذرة ومستغربة: شو بكي عم تبكي يا بنتي؟ فردت: ما بدي ضل هون كل الوقت معلقة على غصنك بقلب هالكوز، ما قادرة أشوف إلا الأشياء يلي حوالي بس. بدي روح على الضيعة أو الجبل اللي حدنا هونيك واستكشف شو فيه. قالت لها أمها: بيوم ما حتكبري، ولما تكبري حيصير عندك جوانح. أنا؟ بس أنا مش عصفور. صح، بس حيصير عندك جوانح لتروحي وين ما بدك، وهونيك حتصيري شجرة مثلي. وأي متى حتصيري كبيرة؟ مش هلأ، بس لما تكبري حتعرفي وحتبعدي وتستكشفي أكتر العالم اللي حواليكي. بوقتها نامت البذرة وهي عم تحلم بهيدا النهار العظيم اللي حتطير فيه. مرقت ليالي وتغيرت الفصول لحد ما بليلة بنهاية فصل الخريف هب الهوا قوي كتير. فوعيت البذرة خايفانة: ماما شو عم بيصير؟ ماشي يا بنتي، هيدا الهوا، بس الهوا كتير قوي ومش قادرة اتمسك فيكي منيح. ما تخافي، شو يعني؟ انت اليوم حتطيري هلأ؟ ايه هلأ حطير وحشوف العالم؟ ايه. تحمست البذرة كتير، وقع الكوز يلي هي بقلبه، نطت منه وفتحت جوانحها وخلت الهوا يحملها. صار ياخدها يمين وشمال يمين وشمال. طارت فوق الوادي والتلال وفوق الضيعة. شافت القرميد الأحمر على البيوت الصغيرة، وناس حاملين شماسي وباصات المدرسة، وشافت مزارع لاطي تحت الشجرة وولاد عم بيلعبوا بالطابة. طارت حد العصافير اللي كانوا يغطوا حدها على الشجرة. شافت كلاب عم بتعوي وديك عم بصيح وبسينة عم بتنوي حتى الولاد يطعموها. شافت العالم كله يلي كان بكتاب ميرا. فجأة لقت حالها عم توقع. جربت تتحرك بجوانحها، حاولت تروح يمين أو شمال بس ما قدرت. ضلت نازلة حتى وقعت على منخار العم توفيق اللي عنده دكانة بالحي. عطس العم توفيق وطارت البذرة، وقعت بشنطة. ميرا كانت برات المحل عنده والشنطة شنطتها. صحة عمو توفيق. شكرا يا ميرا. عطيته ميرا المصاري وأخدت أكياس الشيبس وطعمتهم لرفقاتها. البذرة طلت من قلب الشنطة وشافت بيوت الضيعة شكلهم غير، من تحت مبينين أكبر، حيطانهم من حجارة وفيهم شبابيك وأبواب وألوانهم كتير كتيرة، الأزرق والأخضر والبني. تسابقت ميرا هي ورفقاتها مين بيوصل أسرع على البيت. البذرة حاولت تتمسك منيح بالشنطة، بس ميرا على عتبة مدخل البيت نطت فوقعت البذرة على الأرض. بسينة شافتها من بعيد، سمرت عيونها على البذرة، صارت تهز بطيزها وفزت عليها، صارت تلعب فيها يمين وشمال بإيديها وتحرقصها مثل ال football. خافت كتير البذرة، بركي أكلتها البسة. فجأة طلع صوت غريب، وب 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 وب. هربت البسينة وارتاحت البذرة للحظات قبل ما يطل صاحب الصوت، كلب كبير أبيض. قال لها: شو عم تعملي هون؟ ردت البذرة وخيفانة: حتاكلني؟ فضحك الكلب وقال: ما تخافي، ما باكل إلا لحمة. انت شو عم تعملي على جنب الطريق؟ مش المفروض تكوني على راس الجبل؟ قالت له: الهوا حملني لهون وبدي اكتشف الضيعة. هلأ وقت يظهر عمو سميح من محله حتى يكنس هالرصيف قباله، لازم تلحقي توصلي على راس الجبل. بهالوقت بيفتح عمو سميح الباب وبيظهر معصب، وشت وشت. بيشحط الكلب، بيجيب المكنسة وبيقرب ريشاتها صوب البذرة، بس الهوا بيجي وبيطيرها صوب الطريق. دولاب سيارة بيجي من بعيد، كان حيخبصها لو ما الهوا حملها مرة تانية وأدفها للرصيف على الميل التاني. وهي عم تاخد شهيق زفير تسمع حدا عم بعيط لها: بذري، هيدا انتي؟ ليش انتي هون؟ مش لازم تكوني على راس الجبل؟ شو بيكون كلكن عم تقولوا لي نفس الشي؟ ليش لازم أكون بالجبل؟ هلأ حتشت الدنيا ويمكن تتلج، هيدي فرصتك تصيري شجرة كبيرة مثل أمك. بدك أحملك لفوق؟ وافقت البذرة، حملها العصفور بمنقاره وطار فيها بالعالي. اشتد الهوا وبلشت الدنيا تنقط شتا خفيف. حاول العصفور يبقى طاير بس الهوا كان أقوى، فلتت منه البذرة وحملها الهوا لبعيد. صار ياخدها يمين وشمال يمين وشمال. جربت البذرة تحرك جوانحها تطير بعكس الهوا صوب أمها، بس ما قدرت. ضل حاملها الهوا وكبها على طرف الجبل. بردت الدنيا، بلشت تشتي بغزارة، وغرقت هالبذرة بمية الشتي. وبعد كم ساعة تحسن الطقس شوي وزاحت الغيوم، فقدرت تشوف النجوم اللي بالسما. صارت تتأملها وتبكي، وبقيت عم تبكي لحتى نامت. والصبح تاني يوم وعيت وبعدها بردانة كتير. تطلع فوقها وبتشوف التلج الأبيض عم ينزل من السما، والعصفور صاحبها طاير، فبتعيط له: يا عصفور يا عصفور. بينزل العصفور تيحكي مع البذرة. مرحبا بذرة، فيك ترجع تحملني عند الماما؟ لا، ما فيي أحملك، في كتير تلج. بس أنا خيفانة. بعتذر منك بس ما فيي ساعدك، بدي روح عند ولادي. وطار العصفور. بلشت البذرة تطلع حواليها، كان التلج عم بزيد ويزيد حتى طمها، وما بقى قادرة تشوف الشمس. حاولت تتحرك يمين وشمال حتى تطلع فوق التلج، بس كل محاولاتها ما زبطت. فرجعت تبكي مرة تانية، وضلت تبكي وتبكي حتى نامت. مرقت أشهر كتيرة وإجا فصل الربيع. الشمس صارت قوية وساعدت التلج يدوب. فاقت البذرة. الطقس كان كتير حلو ودافي، وقدرت تشوف السما صافية، فحست شوي بالتفاؤل. جربت تتحرك بركي بتقدر ترجع عند أمها، بس حست في شي كمشها. لقت صار عندها إجرين وعلقانين بالأرض، فخافت وصارت تصرخ وتعيط. بسمع العصفور وبيطير لعندها. مرحبا يا بذرة، ليش عم تبكي؟ ساعدني يا عصفور. ردت عليه وكملت بكي. رد عليها: جبتلك معي رسالة اليوم. مين بعت لي رسالة؟ أمك الشجرة، بتقلك ما تخافي، انت هلأ عم تكبري، وإجريكي هول جذورك بالأرض، بيجيبولك أكل وبيثبتوكي بالجبل حتى ما توقعي، وبعد سنين حتكبري وتصيري شجرة مثلها، حتصيري طويلة وتشوفي الوادي والجبل مقابلك. بعد ما فل العصفور بقيت البذرة عم تبكي زعلانة، ما بدها تصير شجرة، بدها ترجع بذرة صغيرة عند أمها. مرقت أيام وأشهر وصارت البذرة شتلة، وكبرت شوي شوي، صارت تعلى وقادرة تشوف أكتر شو في حواليها. بطلت تبكي، صارت تحلم تصير شجرة عظيمة مثل أمها. مرقت سنين أكتر، صارت شجرة كبيرة. وبيوم من الأيام هبت نسمة هوا صغيرة من الجهة التانية من الجبل، ومرقت بين وراقها حاملة ريحة حلوة، ريحة الأرز، ريحة أمها. الهوا كان معه رسالة: يا بنتي أنا اشتقتلك، وكل ما يجي الهوا رح ابعتلك معه سلامي وبوساتي. كوني قوية وتذكري إنه بيوم من الأيام حتيجي بنت صغيرة مثل ميرا تقعد تحتك، تتخبى من الشمس وتقرا كتابها، وحتصيري أم مثلي وتخبري البذور ولادك كيف حيكبروا ويطيروا ويكتشفوا العالم وحدهم مثل ما انت عملتي. طلعت الشجرة صوب الجبل التاني مطرح ما أمها قاعدة، شافتها، ابتسمت، صارت هي وياها يميلوا ويرقصوا سوا مع الهوا. وتوتي توتي توتي، خلصت الحدوتة.